ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله مولانا العظيم جزاك الله ما شاء الله في مولانا ताहिर हुसैन सर शादी उस्ताद मदीन नाज़िम से मैं शाह से गुजारिश करता हूँ कि दुआ फरमा दे वक्त बहुत कम है जल्दी बसों को निकलना है नहीं अभी नहीं खाली मामा देखे اللهم لك الحمد ولك الشكر يا الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تحل به العقبة تنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه كل الحق ونفس بعدد كل معلوم لك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا عزيز يا غفار يا ودود يا شكور يا لطيف يا خبير يا سميع يا بصير يا حنان يا منان يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في المال والأهل والولد اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا وزيارتنا زيارة مقبولة وتجارة لن تبور اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم सब गुनाहों को माफ फरमा। अल्लाह यकीनन तू गुनहगार है।